السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ميوشا فاميلي 84. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوجدين تارت تتجي رائعة وممتازة وبمكونات موجودة في اي دار. دونك بقاو معايا باش تتبعوا المراحل ان شاء الله. اول مرحله بروميير ايتاب تناخذ واحد المول اللي بغيتو، اما سيركل ولا ريكتانغل. انا خديته طويل نقدو باش تيتحل فاسيل بور لو ديمولي، باش يتحيد دغيا مع لي بودوار كما تشوفوا. نقد نحلو باش ما يتخسرليش لا فورم ديال الكاطو ديالنا. ولي بودوار والحليب تقدو تغومبلاسيو الحليب باش ما بغيتو عصير ولا قهوه ولا اللي بغيتو نتوما. ابري تناخذ لي بودوار ديالنا وتنغمسوهم في الحليب وتنديرهم كطبقه اولى كوم بروميير ايتاب. on trempe les boudoirs dans le lait. Et pour les crèmes, بالنسبه لي crèmes دونك خديت دو كاسرول درت فيهم 6 ديال الحليب. chaque casserole fait un demi-litre de lait. Donc je veux rajouter dans chaque casserole 2 grosses cuillères bombées de maïzena, 2 grandes cuillères de sucre, un yaourt goût caramel, un sucre vanillé, et dans l'autre chocolat noir, je vais rajouter une grosse cuillère de cacao en poudre. Il faut les faire cuire en même temps et نصاوبوهم en même temps les deux crèmes. دونك غادي نديرو 2 معالق ديال المايزينا في كل كاسرول، 2 كويير دو مايزينا. غادي نزيدو 2 كويير دو سكر، 2 معالق ديال سنيده. وواحد كاسرول غادي نديرو فيها une grosse cuillère ديال كاكاو، وغادي نديروهم يطيبوا عاد نكملوا المقادير الاخرين. غنحركوهم مزيان ونديروهم فوق العافيه. تبدا لاصوص ديالنا تتختار، ما نحبسوش على التحراك. il faut pas s'arrêter de mélanger les deux en même temps. من بعد ما لي كريم ديالنا تيتقالو on rajoute 50 grammes de chocolat blanc et noir dans chaque casserole, le sucre vanillé, et on mélange حتى يذوب الشوكولا. on rajoute dans chaque casserole aussi un yaourt au caramel ونحركو مزيان حتى يندمجوا جميع العناصر. il faut bien mélanger. ابري تناخذ المول ديالنا كما واضح لكم في لا فيديو، ومي وحده شوكولا بلون وحده شوكولا نوار، وحده شوكولا بلون وحده شوكولا نوار، باش يكون عندنا هذاك الزيبغي على الانتيريور ديال لا طارت. ابري ملي تنكملو تنخليو لا طارت ديالنا تبرد حتى تتبرد في سوغ البلون طرافاي. عاد تنديروا لها فيلم اليمونتير وندخلوها للثلاجه المينيموم 12 حتى تبرد، عاد نخرجوها. ابري 12 تنجبدوا الكيكه ديالنا وتناخذوا واحد الموس ان كوتو وتندوزوه على لي بور ديال المول باش يجينا ديمولاج فاسيل وما يتهرش لينا الكاطو. Et pour le glaçage تناخذوا الشوكولا بلون وتنديروه مع ياغورت وكراميل وتنحطوه على عافيه مهيله باش يذوب غير بشويه. واللي ما عندهاش الشوكولا بلون تقدر تغومبلوسي افيك لو شوكولا نوار، مي في بلاصه الياغورت وكراميل دير دانيت وشوكولا
تيجي واحد الكلاصاج رائع وفاسيل. ابخي تناخدو الشوكولا ديالنا اللي ذوبنا وتنديروه على الوجه ديال الكاطو، ونقادوها فيك اون كويير ونهبطو شويه هكا باش يجي شويه هابط على الجناب. اي بور لا ديكوراسيون دونك كيما بغيتو، انا خديت شويه شوكولا نوار ذوبتو جي مي دون اون بوش وجي في دي ليني كوم سا. دونك لا ديكو كل واحد وشنو بغا يدير. تقدروا ديروا صوص كراميل ولا ديروا نيمبورط سكو فولي. وهذا الكاطو ديالنا من قطعنا تيجي من الداخل زبغي مخلط ما بين الشوكولا نوار والشوكولا بلا، وقطعت لكم باش تشوفوا كي تيجي رائع وممتاز. ونتمنى ان شاء الله انكم تجربوا الوصفه هذه الوصفه هذه وتعطوني الاراء ديالكم الايجابيه والسلبيه. مرحبا بها.